قصيدة قتلناك يا آخر الأنبياء للشاعر نزار قباني، إهداء إلى روح كل شهيد سالت دماؤه على أرض مصر لتحقن دماء المصريين، إهداء إلى روح شهداء الجيش والشرطة. قتلناك يا آخر الأنبياء قتلناك، ليس جديداً علينا اغتيال الصحابة والأولياء، فكم من رسول قتلنا وكم من إمام ذبحناه وهو يصلي صلاة العشاء، فتاريخنا كله محنة وأيامنا كلها كربلاء. نزلت علينا كتاباً جميلاً ولكننا لا نجيد القراءة، وسافرت فينا لأرض البراءة ولكننا ما قبلنا الرحيل. تركناك في شمس سيناء وحدك، تكلم ربك في الطور وحدك، وتعرى وتشقى وتعطش وحدك، ونحن هنا نجلس القرفصاء نبيع الشعارات للأغبياء، ونحشو عقول الجماهير تبنا وقشا، ونتركهم يعلكون الهواء. قتلناك يا جبل الكبرياء، قتلناك يا جبل الكبرياء، وآخر قنديل زيت يضيء لنا في ليالي الشتاء، وآخر سيف في القادسية. قتلناك نحن بكلتا يدينا وقلنا المنية، لماذا قبلت المجيء إلينا؟ فمثلك كان كثيرا علينا. سقيناك سنب العروبة حتى شبعت، رميناك في نار عمانة حتى احترقت. لماذا ظهرت بأرض النفاق؟ لماذا ظهرت؟ فنحن شعوب من الجاهلية، نحن التقلب، نحن التذبذب والباطنية. نبايع أربابنا في الصباح ونأكلهم حين تأتي العشية. قتلناك يا حبنا وهوانا، وكنت الصديق وكنت الصدوق وكنت أبانا، وحين غسلنا يدينا اكتشفنا بأن قتلنا منانا، وأن دماءك فوق الوسادة كانت دمانا. نفضت غبار الدراويش عنا، أعدت إلينا صبانا، وسافرت فينا إلى المستحيل، وعلمتنا الزهو والعنفوان. ولكننا حين طال المسير علينا وطالت أظافرنا ولحانا، قتلنا الحصان فتبت يدانا، فتبت يدانا. أتينا إليك بعاهاتنا وأحقادنا وانحرافاتنا، إلى أن ذبحناك ذبحا بسيف أسانا. فليتك في أرضنا ما ظهرت، وليتك كنت نبي سوانا. إلى أين يا فارس الحلم تمضي؟ وما الشوط حين يموت الجواد؟ إلى أين؟ كل الأساطير ماتت بموتك وانتحرت شهرزاد، وراء الجنازة صارت قريش، فهذا هشام وهذا زياد، وهذا يريق الدموع عليك وخنجره تحت ثوب الحداد، وهذا يجاهد في نومه وفي الصحو يبكي عليه الجهاد، وهذا يحاول بعدك وبعدك كل الملوك رماد.
وفود الخوارج جاءت جميعا لتنظم فيك ملاحم عشقي، فمن كفروك ومن خونوك. أنادي عليك وأعرف أني أنادي بوادي، وأعرف أنك لن تستجيب، وأن الخوارق ليست تعادي.